مسلسل سيد الناس هو واحد من أكتر مسلسلات رمضان اللي عليها ضجة حتى من قبل ما تنزل، فتعالَ نتكلم وأقول لك ليه مسلسل سيد الناس هيبقى أنجح مسلسل في رمضان 2025. من الإعلان اللي نزل واضح إن المسلسل رايح في سكة إيه، سكة إحنا شُفناها كتير أوي، أوي حرفيًا. مسلسل كده تحسه جعفر العمدة بس داخل في الأسطورة بحبشتكنات محمد سامي اللي أنا ما باحبهاش دي. المسلسل يا جدعان المسلسل ده ملغم، مليان ممثلين، عمرو سعد، إلهام شاهين، أحمد زاهر، أحمد رزق، ريم مصطفى، عِد كتير. فالتوليفة دي كلّها مع بصمة محمد سامي اللي دايمًا بتنجح مع اختلافي الفني معاها، ابقى ارجع شوف حلقات محمد سامي، أظن إن إحنا قدّام جعفر عمدة جديد، أظن إن ده المسلسل اللي كل الناس في مصر حرفيًا هتتفرّج عليه وتقول لك يا معلم جرحي، ما اللي قتل بابا كان وراك يا معلم جرحي، ليه ما بصيتش وراك؟ يمكن ده المسلسل ال30 حلقة الوحيد اللي أنا مخطط إن أنا أشوفه في رمضان 2025، الواحد برضه مش حامل 30 حلقة بصراحة، بس أنا شايفه لإن أنا أستمتع بس وأشوف حاجة قشطة أنا فاقسها من أول لحظة يعني. أتمنى يطلع عكس ما أنا متوقع، يطلع فعلًا مسلسل حلو، بس العوامل كلّها بتدُل هو رايح فين، قصة مكررة بتيمة شعبية مكررة برضه، وشُفت مشهد من الكواليس لعمرو سعد وطارق النهري، ما اعرفش هاعرف اجيبه والّا لأ، بس واضح إن هيبقى في أفوَرة في التمثيل، واضح إن التمثيل هيأفور منهم شوية كتير. مين انت وقاعد تضحك في عز ابويا؟ انا كمال بيه المراغي. مفيش بيه بيقول على نفسه بيه، ما ينعت نفسه بالحسن الا ناقص. فلو متحمس لمسلسل سيد الناس ما تنساش تكتب لي تحت في الكومنتات، وتعمل لي لايك، فولو، شير، سبسكرايب على حسب أنت بتتفرج عليَّ فين، وبس كده.